كنت قاعد بدور لفيديوهات عن مسخرة بيسان ومحمود عشان اتمسخر اعمل عليهم ردة فعل، فجيت بحثت على اليوتيوب بيسان اسماعيل ومحمود، طلع لي فيديو لبيسان مقلب الغيرة في خطيبي. سرق التلفون. يا الهي، محمود عصب، سيحرق الدنيا. في 100,000 وتعب يعني، فيعني هلا المشاهد بحس يعني كيف لا احكي لكم، ما حدا بحس بالشغله الا صاحب خلينا نخش على الفيديو. محمود عصب يا جماعة الخير، محمود عصب. لك ما شفتوا شلون دفشوه ولك كسر الكنباي. لك هذا محمود السوبر سكسي بدون شعر على الوجه. Hi. احد تخيل مقدمتي تكون زي هيك. شلونكم يا جماعة الخير؟ ان شاء الله. ولا هاي مقدمة كل البنات على اليوتيوب، حرفيا مقدمة كل البنات على اليوتيوب. مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وانتم عم تشوفوا هذا الفيديو. هاي وانتم عم تشوفوا هاي الفيديو، اي بنت على اليوتيوب رح تلاقي هاي الجزئية موجودة بالمقدمة تبعتها. كيفكم؟ شو الاخبار؟ رجعت لكم بفيديو جديد. Guys، انا عم وطي صوتي لانه الكل قاعد برا. بيسان، لا تحسسين انه عقلي عبارة عن مايكروفون. بيت قبل شوي اكيد ما وصلت لهم، صح؟ اهم اشي ما ترفع صوتك عشان ما حدا يسمعك، عشان ينجح المقلب لكان. اليوم حنعمل مقلب. بتعرف شو يعني مقلب؟ انا اعمل مقلب يعني. يعني رح تعملي مقلب للمرة 18,000. انت حياتك كلها عبارة عن مقالب. كويس ما طلع خطوبتك انت وحمود المقلب. حيكون نار. So اليوم حاعمل مقلب الاستفزاز بمحمود. هذا تاني مقلب بعمله فيه، الله يستر شو رح اعمل فيه للمستقبل. اه صح، لا تنسي خلي محتوى للمستقبل كمان، عشان بعد ما تتجوزوا كمان يظل في محتوى. محمود من النوع اللي مو كتير عصبي، بس ما بعرف، يمكن اذا استفزيته كتير يطلع عصبيته. لك شو عم تقولي؟ اذا استفزتيه كثير رح يطلع عصبيته؟ شو هذا؟ اشي غريب هذا. شو هذا يا زلمة؟ انا اول مرة اشوف انسان اذا استفزيته كثير بطلع عصبيته، او يمكن يطلع عصبيته. مقلب ايش غيرة يعني؟ لا تقولي لي انه محمود نحن هو مش معصب. هذا الحكي اذا كان المقلب حقيقي، اذا كان. خلينا نشوف بهالفيديو. فيا جماعة، افضل حل اني اركب لكم الكاميرا اللي تشوفونا منيح مثل العالم، ما اخبيها بالزوايا. رح لا، انا برايي حطيها على الطاولة قدامكم واحكي معاها بالمرة. احكي يا شايفين؟ ايوه، بلش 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 يعصب. تنسوش تشتركوا بالقناة. قال له انه عندي بدنا نصور هيك كلنا مع بعض ك group فيديو عادي، فيديو لعبة، okay؟ يعني الموضوع طلع زي هيك، انا بفكر الموضوع كاميرا خفية. مش ملاحظة انك طولت علينا بالمقدمة؟ يلا فرجينا اخت هالمقلب. هيك رح احسسه يعني انه نحن رح نلعب عادي وصور. فمحمود من النوع اللي بغار. يعني طلع مش قال أكبر. كويس والله، فكرته ما بغار. يا الله يا الله، طلع بغار. واحد بغار على خطيبته، شو التخلف هذا؟ انتوا عايشين بعصر الجاهلية. ولو سمحتوا بغار عليها من الشباب الثانيين. ولكن انها تطلع بلبس مشلح عادي، احنا مجتمع مفتوح منفتح. الله يستر لناكل شحاطة منه، ما بعرف شو راح يصير، خليكم مع الفيديو. المهم هلا حاطلع عادي طبيعي كأنه ما في شيء. ليش وطيتي صوتك؟ لا تقولي لي عشان ما يسمعوه. كأنه حنصور فيديو طبيعي وعادي. اول شيء لازم اتفق مع اميرة لحتى تستفزه اكثر وتخبر عباس، وانا اخبر سارة. انت تخبري اميرة وسارة تفهم عباس، وعباس يحكي لسارة. فهمت فهمت. سارة تعي تعي سارة، بدنا نعمل مقلب بمحمود. تعي، رح نعمل مقلب بمحمود، رح نخليه يقصب يقصب كثير. اليوم حنستفز محمود. اسمعي. إذا ما فهمنا والله فهمنا إنك بدك تعملي مقلب بمحمود وبدك تخليه يقصب كتير كتير. يلا خلصينا وبلشي بأخت هالمقلب. أبدا مش مبين إنها واقفة على الباب بتستناك تناديها. والله ما هو مبين، استغفر الله. انتي بدك هلا تنادي لأميرة، لأنه إذا ناديت لأميرة حيبين في خطة عم تصير. أفهمكم يا جماعة الخير، إذا بيسان راحت نادتها راح يبين إنه في خطة في الموضوع، بس إذا بيسان نادت أميرة وأميرة نادت أميرة ولا سارة اللي هي وأميرة نادت سارة ما راح يبين إنه في خطة. يا جماعة الخير هذا عقل عقل مقالب، انتم ما بتعرفوا بهاي الأشياء، هاي أشياء ناس فاهمة. فأنتي قولي لها بالهسه بدون ما حدا يعرف إنه تعالي كلمي بيسان، okay؟ مو تجيبي العيد وتفضحينا. الله معك، قلبي وروحي وحياتي معك. okay، ايش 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 أميرة؟ ايش ايش أميرة؟ إيه، اسمعي، بدنا نعمل مقلب بمحمود هلا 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 هلا. بتعرفوا إني كنت مفكره بعد بكرة؟ يعني أكيد هلا بتسألي متى، أكيد هلا. Okay، شو المقلب؟ أنا معك. يا جماعة، مقلب الاستفزاز. يا حرام، هذا بهالنقط ما هتعرف علي وانا ما في غير مقالب واستفزاز وما في طبخ وما في حد حيقول لي لا هيطلع برا حياتنا. بس هالمرة أنا راس البلا، مو انت. شو حتعملي طيب؟ حاستفزه. هلا على اساس بدنا نطلع نصور فيديو طبيعي عادي، okay؟ انه لعبه، انه عم نحن نلعب لعبه. بتعرف انك بتقدر تقص الفيديو يا بيسان، مش ضروري ورجينا كل واحد قاعد بتشرحي له القصة وكيف المقلب وشو بدكم تسووا. يلا خلصينا مش الله. وعادي. كيف بتوصلني طلبية من تيمو. okay هي وصلتني وشفتها وبتجنن، بس انه على اساس واصله من الصبح، بس ساره ما ورجتني عليها لما رجعنا. فانت بدك تستفزيه، okay؟ شوي تقولي له شبك ليك قلب وجهك، اذا يعني عصب انت من عندك وشه بقول له ايه شبك محمود فرد وشك مو ايه ايه هيك، يعني استفزيه قد ما بتقدري. okay بس okay. شو الخطة؟ شو حنعمل؟ يعني حنكون قاعدين عادي وشو عم نعمل؟ حنكون عم نلعب وبتفوت الطلبيه، فالطلبيه هي ثياب matchy matchy لشب وبنت. حنصير انا وعباس. مشان الله المقلب، مشان الله. صار لي 15 سنة قاعد بستنى عشان المقلب يكون matchy matchy انا وعباس. شو بدي فيك انت وعباس؟ بس برضو يعني انا لو اني مكان حمودة بكسر الدار كلياتها. كيف تلبسي انت وعباس نفس البجامة؟ كيف يعني؟ انا مش فاهم شو. اكيد بتخونيني انت 100%. اقول لك انت طالق، روحي يلا دار اهلك. والله صح دار اهلك، خلص معناته انا بروح على دار اهلي. حنستفزه، حخليه يجن اليوم. او ليكي شو بقول له، بس تلبسي انت وعباس الولد بقول له wow شو حلوين. ايه ايه cute مع بعض. cute ايه ايه. okay guys، هدول اللي وصلوني من تطبيق تيمو. على فكرة عارفين انه اعلان، اطلعي واحكي تطبيق تيمو في الوصف، مش زي اعلان النانا تروحي بكيت النانا. اهم شيء بكيت النانا، انا ما بقدر استغني عنه. النانا هذا مش اعلان طبعا، النانا انا ما بقدر استغني عنه. hi يا جماعة، عم صور عم صور عم صور عم صور عم صور. يعني حاملة كاميرا ومايك، اكيد مش فايتة تسشور شعرك فيها. يلا تعالوا نلعب، ما بدكم تلعبوا؟ محابس ورا ساعة خلينا نلعب محابس ورا. شو؟ راح نلعب لعبة المحابس، اللي اللعبة العراقية راح نلموا عليها، وأنا ملك المحابس، وانتظروا وشوفوا وش راح نسوي. شكرا. ما حدا مهتم فيك، لا انت ولا المحبس، واحنا فايتين على الفيديو عشان نتمسخر على قصدي نحضر المقلب. يا جماعة حنلعب هلا لعبة، قوانين اللعبة انه حنخبي هذا المحبس بايدينا. يشوفونا بعيد عادي. لا حيشوفونا. انا هنا يا جماعة. يا رب اعطيني القوة اني اكمل الفيديو. اقرا بقرا اللي ربي عدل. 1 hour later. 10 صح صح. اوف يا حرام، شكلني بلشت اقتنع بمقالب بيسان اسماعيل. مسكين اطلع كيف صار وجهه. خلص ما تصيح ما تصيح، بس نطلع على السوق بجيب لك اللعبة اللي بدك اياها يا حمودي. اجت طلبية. يا طلبية تيمو، هاتي هاتي هاتي. ليش فرحانة للدرجة يا سارة؟ سارة ولا أميرة؟ عادي مش فارقة، أول مرة تشوفي طلبية بحياتك، شو الفرحة هاي؟ هاي فرحة واحد قالوا له مرتك حامل. إذا سعاد ما فرحتش لهالدرجة لما عرفت إنه أبو عصام رجع، إيه بدنا نقعد نرجع ونمثل وفشرت وانت طالع. هاي طلبية تيمو، طلبت اشياء matchy matchy. هاي انتو محمود؟ ايه هاي الي ولك؟ ايوه. شو؟ اوه كثير حلوة. هاي حلوة للسفر بيسو. شوف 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 بيجامة تجنن. هاي الي ولا الك؟ كثير حلوة صح؟ الي؟ انا اعطيك النظارة. هاي لمحمود صح؟ إيه. حلوة بس. صح، هاي بيجامة محمود وهي بيجامتي. كثير حلوين. محمود روح قيسهم وتعال. انت ليش طلاب مدرسة؟ مبدئيا بيصان ابدا مش مبين انك قلت لمحمود اعمل حالك قايم تضب الاواعي، مش مبين. كملي كملي. واكبر دليل انك قاعدة بتحكي راسك زي اللي عامل اشي وقاعد بترقب امه تيجي تبهدله. قلش بيسان. شو طلبت؟ يا جماعة راح محمود هلا والبنزين لما طقت حذاءه من ايده وانا خلطت. اسمع اسمع شو بنسوي هلا؟ baby محمود I love you so much والله، يعني هدول الناس عم يلعبوا بعقلي. تعال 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 عباس اشوف. اسوي شعر curly؟ لك ما يسوي، استنى. الحين راح يطم شعري للجوا. شو عم تسوي؟ لفت؟ ما لفت. هاي البستم شو هاد؟ ليه وين وين بيلف؟ اسمع بيسان. جنبنا. خليني بتعرف عباس انت لانك اسمر ابيض بيطلع عليك احلى، بتعرف؟ والله. Go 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 go. فيك شيء؟ محمود؟ محمود؟ محمود ولك محمود، خر عليك يا محمود يا زلمة، اعطي ردة فعل اكبر يا زلمة. يا الله كنت مستني ردة. حط ايدي على فمي. صح انا راح اعطي ردة فعل. وين عباس وينه؟ لا بتسألي، ما بتعرفي رأيي بدك. مبدئيا في تقدم ملحوظ يعني على اللحية، انا شايف يعني في تقدم، شكله بلش يستخدم زيوت تطليع اللحية. اقول لك حقيقة صادمة يا محمود، انا صرت احلق لحيتي عند الحلاق وانت لسه مش طالع لك لحية اصلا. خلص بكفي تنمر. وانت يا بيسان شو يعني انت ما بتعرفي وينه عباس؟ وينه يعني؟ وين بده يكون يعني؟ فات يغير البجامة، يعني انت مش عارفة وانا مش عارف، احنا مش عارفين. عم يبدل عباس؟ طب انت ليه هيك؟ شو شرب نحن؟ بس والله كان حلو. حلو حلو والله، طالع بالكاميرا، طالع عن بالكاميرا. جد مبين بيع. بس اعطونا رايكم بال outfit مالتي. هذا ال outfit. بس انا مش فاهم هو ليش زعلان هذا يعني؟ ما هي بيسان مش لابسه البجامه تبعتها، يعني مش لابسين نفس الاشي اللي يعطيك سبب تافه اللي تغار عليها. كانه شاشة تلفونه طافية، ليش بتضويش على وجهه؟ ثاني شيء يلا خلصونا، انتم بتحطوا اعلانات بتربحوا مصاري، انا بربحش شيء، بس الفيديو بصير اطول. راح اتعدى 13 دقيقة، هسه بدي اجيب نهاية بس يقولوا له مقلب ويقول يي، لا الله تمزحيش معي هيك مرة ثانية بيسان، خير عليك خير عليك. والله حلو. كانها كانت واقفة ورا الكاميرا ولما بلش التصوير طلعت. لا صح، عشان انتم بتعرفوا يعني، عشان كملي كملي. عن جد نفس الشيء. محمود محمود صورنا، محمود صور. صورك بالتليفون. بس هو هيك كسر التلفون، انت حاطه بالعنوان كسر التلفون، يعني كسر التلفون دل على اشي عنيف. ما كنت متوقع انه حمودة عنيف لهالدرجة، يعني انا كنت متوقع انه ينفعل بس ما كنت متوقع انه عنيف لهاي الدرجة برضه. هي زي ما قالت بيسان اذا استفزته كثير راح يعصب. يا حبيبي مصيبة اذا كانت هاي اعلى درجات الغضب عنده. كاميرته احلى والله. ليش انتم؟ يلا إذا ما بدك خلص انه غير. لا بحطه على الطاولة غلط، بس هيك هي زحطه هيك. لا لا ما زدته ما زدته، حرام. حتى هو حتى هو حتى هو زحطه هي. تمام استنى. بدي اوقف ان نحن لابسين نفس الشيء. وين الضغط؟ اليوم يا اخي الفيديو ليش هيك بنقص؟ ليه يعني انا طيب ماشي المقلب حقيقي، الفيديو ليش بنقص زي هيك؟ يا انه اللي بمنتج الفيديوهات حمار، يعني انت بتترك اللقطات اللي قاعدة بيسان بتشرح فيها المقلب وكيف راح يصير وبتقص المقلب نفسه. outfit انا وعباس بس دقيقة، من بس تيمو full outfit، حتى البوط طلعوا. بس احكي معك بس ايه بس ثواني. صور صور. بس دقيقة يا صور حبيبي. عباس. لك ايه صور صور. بس دقيقة لو سمحتي. طب بس لا احكي. يي يي لا. يا رب يا رب ما تجيني جلطة، يا رب ما تجيب لي جلطة مشان الله يا رب. صور ماتشي ماتشي لحاله. ايه خلص الصور ماتشي ماتشي. ايه ماتشي ماتشي. لا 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 ما يصير هيك، ما يصير. عيب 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 عيب. محمود. تعال تعال محمود محمود تعال، والله دني الشق وياك. تعال نواس تعال بس هاك زي ما كان، بس بس بس. والله العظيم دني الشق، والله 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 حسيت راح يقتلني والله العظيم. والله دني الشق. وهذا مقلب استفزاز، انت ما شايف مقالب. انا جيت لهنا دبي حتى اسوي مشاكل بينهم. ايش بيك؟ بعد عن خطي، عوفه عوفه. هذا صار خطيب. والله ماتشي ماتشي. الاسمر الاسمر على شو الاسمر والله بس هو غيور والله، غيور والله، يموت علي والله صدق. تعال تعال تعال. يلا محمود صورنا انا وبيسان. يلا يلا ماتشي ماتشي. لا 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 والله والله راح انسحر، والله بنسحر، بس والله حلوات علي والله. لا لا مو حلوات، هسه بتروح بتبدلهم وتعطي لمحمود. محمود خطيب. أين هو المقلب؟ أنا لا أرى. بس لا نكون وصلنا نهاية الفيديو. زي ما انتم شايفين المقلب جدا حقيقي، وبيسان كسر الدار، بيسان حمودة كسر الدار، وزي ما انتم شايفين يعني شو بدنا نسوي، يعني اطفال هاي الايام بتعرفوا كيف.